هل أعدل أهل الأرض عمر بن الخطاب قتل بنته زي ما بنسمع؟ لكل فترة ليها اللي بيميزها، ووجود عمر في الإسلام كانت فترة مميزة جدا، ولكن ده ورا حكاية ومشوار كبير. وراء كل حاجة بتحصل مجموعة حاجات. أنا مريم رجب في ما وراء الحاجات. هحكي لك الأول شوية حاجات عن عمر رضي الله عنه. اتولد في مكة بعد عام الفيل ب 13 سنة وكبر فيها. أبوه الخطاب كان معروف عنه إنه راجل شديد جدا وغليظ، ده غير إنه كان ذكي جدا وطبعا صاحب مكانة كبيرة، راجل شجاع وجريء، ده غير إنه كان واحد من فرسان العرب وقتها، وكل دي صفات ورثها عنه ابنه عمر. أبوه كان متجوز عدد كبير جدا من الستات، وكان بالفعل عنده أولاد كتير. وعمر رضي الله عنه في طفولته كان مميز جدا، فهو من بين كل أبناء قريش اللي كان بيعرف يقرأ ويكتب. وعلى فكرة ده ما كانش حدث صغير خالص، لأنه في كل قريش كان 17 بس اللي بيعرفوا يقروا ويكتب. كبر شوية وبدأ يرعى أغنام أبوه، ودي كانت طبيعة مكة وقتها. وكان رياضي جدا، بيحب المصارعة وركوب الخيل، ومتقن للرماية والفروسية، وطويل جدا وكتافه عريض، أصلع ولحيته طويلة جدا، وكمان كان أبيض لحد الحمار، وحسن العيون والأنف والفم، وطبعه إنه كل أموره جد. ضحكه قليل وصوته عالي وجهوري، وكل الناس بتخاف منه، لحد ما وصل الإسلام مكة. وكان عمر أشد الكارهين للنبي والإسلام عموما، وكمان كان عايز يقتله. وفي يوم كان ماشي بسيفه وقابل رجل من قبيلة زهرة، وقال له: أنت رايح فين يا عمر؟ رد عمر وقال له: أنا رايح أقتل محمد. فرد الراجل عليه وقال له: هل بني هاشم وبني زهرة هيسيبوك؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان من نسل بني هاشم، ودول كانوا من أسياد قريش. وقال له: سيبك من ده كله وأنا هقول لك على الأهم، إن أختك فاطمة وجوزها دخلوا الإسلام أصلا. وهنا كانت الصدمة بالنسبة له، غضب جدا وقرر يروح يتأكد من اللي سمعه. فراح عند بيت أخته فاطمة، وصل لحد بيتها وبدأ يخبط على الباب، وأثناء خبطه على الباب سمعهم وهم أصلا بيقروا القرآن. وهنا الصدمة التانية، قام دخل البيت عليهم وضرب جوز أخته وضرب أخته بالقلم، ولكن هو من شدته كان القلم ده كفاية إنه يخلي وشها كله دم. وأخد من إيديهم الورقة يشوف القرآن اللي بيقرأوه ده، وزي ما قلنا هو كان من الناس القليلة اللي بتعرف تقرأ في مكة. فشاف سورة طه وبدأ يقرأ فيها، وربنا أراد إنه يشرح صدره للإيمان. وبعد ما كان عايز يقتل النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم: دلوني على مكانه. وعرف انه في دار الارقم عند الصفا. وصل وقابل النبي صلى الله عليه وسلم وقرر انه يدخل دين الاسلام. نطق الشهادتين فكبر المسلمين بصوت عالي جدا سمعته كل مكه، لان اسلام عمر بن الخطاب كانت واحده من دعوات النبي صلى الله عليه وسلم، وهي انه اللهم اعز الاسلام باحد العمرين. ودخول الاسلام بهبته وخوف كل قريش منه كانت نقطه مهمه جدا في صالح المسلمين وقتها، اللي تعرضوا للعذاب بكل اشكاله تقريبا. وطلع واعلن اسلامه في كل مكه، ودي ما كانتش حاجه سهله ابدا، ولا في حد كان يقدر يعملها الا بشخص في قوه عمر. حتى انه سال مين في كل قريش ما بيتبلش الفوله في بقه، وردوا عليه قالوا له فلان ابن فلان. راح وقال له ان هو اسلم وبقى على دين محمد. واخينا ده ما كذبش خبر، راح نشر الخبر في كل القبيله. كان وقتها عمر 26 سنه، وكان تعداده ال40 من بين كل اللي اسلموا. وباسلامه ابتدى المسلمين يطوفوا في الحرم بدون اي خوف. وجود عمر في الاسلام ما كانش فارق بالنسبه للمسلمين بس في مكه. وقت الهجره للمدينه كانوا بيهاجروا بشكل مش معلن، كانوا بيسافروا متخفيين. الا عمر أخد سيفه وراح طاف عند الكعبة وصلى هناك وأعلن هجرته، مع مسلمين قرروا يسيبوا مكة عشان أذى المشركين ليهم، وإن اللي عايز أمه تفقده أو يتم ولاده يجي وراه. وطبعا تهديد زي ده من عمر خلى كل قريش تخاف منه وتكره المسلمين والإسلام أكتر. عمر بن الخطاب كان دايما صاحب رؤية، ودايما رأيه صح، وربنا أنعم عليه بكل شيء تقريبا يخلي إسلامه نصرة للمسلمين بعد الله عز وجل. شارك في كل الحروب، وكان وجوده نقطة عسكرية كبيرة نظرا لقوة بنيانه وصحته الكويسة. وكان خير الصحبة للنبي صلى الله عليه وسلم، وبلغهم إن هو هيكون من المبشرين من الجنة. عمر كان معروف بغيرته الشديدة جدا على الدين، ولا يقبل عليه أي شيء. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان دايما بيقول: جعل الله الحق على لسان عمر وقلبه. كان موجود في كل الغزوات، وكان في أوائل الصفوف كمان، من وقت مرحلة نشر الدعوة إلى انتشارها وتكوين إمبراطورية إسلامية بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. وتولى أبو بكر الصديق خلافة المسلمين، وكان عمر وزيره ومستشاره الأمين، وكان مسؤول عن القضاء ما بين الناس. كمان كان عمر صاحب مواقف وآراء فيها بصيرة من عند الله، وده اللي كان واضح في جزئية قراره الجمع للقرآن. بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم في قبائل كتيرة جدا ارتدت عن الدين ورجعوا للكفر، وده كان سبب حروب كتيرة جدا مات فيها أغلب حفظة القرآن، وخصوصا حرب اليمامة.
وعمر اخذ باله من ده، فاقترح على الخليفه ابو بكر جمع القران في صحيفه واحده خوفا على دينه. وبالفعل جمعوا كل حفظه القران وخصوصا من قريش، لانهم كانوا افضل حفظه وكانوا حافظينه عن ظهر قلب. بخصوص شهرنا الفضيل ده وصلاه التراويح اللي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما كانش بيصليها جماعه، خوفا ان بعد موته الناس تفتكرها من الفرائض وهي كانت سنه. دخل عمر المسجد في احدى ليالي رمضان ولقى الناس اما بتصلي بشكل منفرد أو في جماعات متفرقة، فاقترح إن المصلين دول يكون ليهم إمام واحد، وده بالفعل اللي حصل لحد يومنا ده. أما فكرة إنشاء بيت المال فهي كانت فكرة عمر، وده اللي بيورينا جانب مهم جدا في شخصيته، مش بس العدل أو الحكمة، هو كمان كان قائد ذكي جدا ومنظم، فعمل بيت المال عشان تجمع فيه زكاة أموال المسلمين، وكمان كانت بتجمع فيه الجزية من أهل الذمة وخمس من الغنائم بتاعة الفتوحات اللي هحكي لك عنها عشان تكفي حاجة الفقراء والمحتاجين. ومش بس كده، ده عمل بيها إعمار في كافة بلاد المسلمين وجهز منها الجيش. ومش بس كده، ده عمل ديوان عشان يكون فيه سجلات لكل اللي بيدخل أو بيخرج من بيت المال، وطبعا دي خطوة ما تطلعش من أي حد غير بذكاء وحكمة عمر. في عهد عمر كانت أكبر الفتوحات الإسلامية، فتح دمشق والعراق والأردن ومصر وبلاد تانية كتير. وصعوبة الوقت ده هو إنه كان موجود إمبراطوريات كبيرة بالفعل، كانت الفرس والروم، ودي كانت قوة عظمى، والتغلب على قوة زي دي كان محتاج راجل شاطر جدا يعرف يدرس ثغراتهم ويدخل منها. هو كان عادل بشكل لا يصدق لدرجة ما يقدرش يستوعبها حد مننا من البشر، اللي طبيعي جدا ينحاز لأي حد بيحبه. عمرو بن العاص كان والي مصر في عهد عمر بن الخطاب، وقيل إن ابن عمر بن الخطاب نفسه كان هيقع عليه حد. عبد الرحمن بن عمر بن الخطاب كان واقع عليه حد شرب الخمر، واللي كان حكمه من 40 ل 80 جلدة، ويطبق الحكم ده في ميدان عام عشان يكون عبرة لباقي الناس. وعمرو بن العاص راح فعلا طبق الحد عليه، ولكن في بيته. عرف عمر بن الخطاب وغضب جدا ان ازاي عمرو بن العاص يتجرأ في خلافته كده. طبعا هتفكر انه عشان جلد ابنه، لكن لا، التعدي بالنسبه لعمر بن الخطاب اللي عمله عمرو بن العاص انه ما جلدش ابنه في ميدان عام يعتبر بيه الناس. انت متخيل؟ عمرو بن العاص كان ليه سلسله حكايات مع عمر بن الخطاب غريبه جدا، واحده منها مع ست مصريه مسيحيه. عمرو بن العاص كان عايز يبني مسجد كبير للمسلمين في مصر، وكانت في حته ارض مناسبه لده جدا، ولكن كانت ملك لسيده مصريه مسيحيه، فطلب يشتريها منها، ولكن هي رفضت تبيعها وقالت ان هي خاصه بايتام هي بتربيهم. لكن عمرو بشكل ما قدر ياخد حته الارض دي، وبالفعل بدأ يبني المسجد. غضبت الست جدا واقترح عليها مجموعة من الرهبان إن هي تروح لأمير المؤمنين في المدينة، وخدت خادمها وراحت بالفعل، وفضلت تسأل لحد ما وصلت لعمر. وأول ما شافته ما كانتش مصدقة إن هو ده الخليفة، لأنه لبسه بسيط جدا حتى مش حواليه حرس. فسألته: انت عمر؟ قال لها ايوه، وبدأت تحكي له قصتها. فأخد ورقة وكتب فيها جملة واحدة، والجملة دي انه ملك كسرى ليس بأعدل منا، والسلام على من اتبع الهدى. قال لها ادي دي لعمرو بن العاص. واثناء عودتها وهي في الطريق فتحتها وقرتها، فتعجبت اكتر، بقى انا جايه كل المشوار ده عشان في الاخر يديني الورقه دي، وايه اللي كاتبه ده؟ راحت رمت الورقه، لكن خادمها اخدها وشالها. رجعت وسالوها القساوسه عملت ايه؟ راحت حكت لهم، لاموا عليها انها رمت الورقه، وقالوا لها ان كانوا ممكن يوروا بيها الناس قد ايه عدل الخليفه مزيف ومش حقيقه. المهم عرفوا ان الخادم محتفظ بيها، اخدها كبير القساوسه وراح بيها لعمرو بن العاص. اول ما قراها عمرو بن العاص وشه اصفر جدا، وابتدت رجليه تترعش لدرجه انه كان بيسند على الحيط. اتقلب حال عمرو بن العاص واستأذنهم ان هم يصلوا ويهدوا الحته اللي بنوها، او لو مش موافقه يهدوها دلوقتي. الله، طب ايه الحكايه؟ الست وافقت ان هم يصلوا الاول، ولكن طلبت منه ان بعد ما يخلص صلاه يوضح ليها ايه اللي قلب حاله كده في السطر المكتوب ده. فقال لها انه كان مره في زياره هو وعمر بن الخطاب لبلاد الفرس، وكان ملك كسرى بيعمل احتفالات عيد ميلاده كل سنه قدام قصره، وكانت بتقف الاحتفالات دي اول ما تعدي ست مسنه ببقرتها من قدام القصر، وبعد ما تعدي يرجع يكمل احتفال. في واحده من المرات اللي كانت الست معديه فيها ببقرتها، راحت البقره تبرزت قدام كرسي الملك بالظبط. راح واحد من جنوده غضب جدا وقطع راس البقر. راح ملك كسرى امر بقطع راس الجندي ده. الله يا جماعه، هي ايه الحكايه؟ فعرفوا ان ملك كسرى كان عايز يوسع قصره، وحته الارض اللي ورا القصر كانت ملك الست دي، فعرض عليها يشتري حته الارض دي او يديها قصادها حته ارض خصبه اكتر منها، ولكن الست برضه رفضت، وقالت له انها تخاف توافق فيمنعوها تعدي في يوم من الايام ببقرتها من قدام القصر، ولكن هو وعدها ان محدش هيعترض طريقها. فالست وافقت تبيع حته الارض بتاعتها، وان اللي عمله الجندي ده بينقض عهد ملك كسرى
ليها، وبالتالي انه معنى الرسالة اللي وصلت عمرو من عمر بن الخطاب تهديد واضح وصريح انه هيقطع رقبته لو تعدى على ارض الست دي. وده نقد العهد المسلمين في اي دولة بيفتحوها، انه محدش هيمس اهل الذمة باي سوء. روح بقى للحتة المهمة ايام الجاهلية في حياة عمر وقصة قتل بنته. فالقصة انه حكاية وقت البنات كانت موجودة ما بين القبائل العربية، ان عمر من قبل الاسلام لما رزق ببنت قرر يوقدها. والقصة بتتقال انه اثناء ما كان بيحفر عشان يدفنها بالحياة هي كانت بتنفض لحيته، والقصة دي انتشرت جدا. بس القصة دي حجتها ضعيفة، لانه عادة وقت البنات كانت موجودة ولكنها ما كانتش منتشرة، وخصوصا في قبيلة بني عدي، قبيلة عمر بن الخطاب. والدليل ان اخت عمر نفسها فاطمة واللي كانت سبب دخول الاسلام ما حصلهاش حاجة، وان اصلا اكبر بنات عمر بن الخطاب حفصة كانت قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ب5 سنين. ليه ما ودهاش لو ده كان اتجاهه؟ فضل عمر قاعدة لأهل الارض بكل ما تحمله الكلمة من معنى، لحد في يوم من الايام كان ميعاد صلاة الفجر وندم على الصلاة، ولحد ما يجتمع المسلمين قرر يصلي ركعتين السنة. لحد ما اجتمع المسلمين وبدأ يصلي بيهم الفجر وهو إمامهم، وجي واحد اسمه أبو لؤلؤ كان ليه مسألة وخلاف عند عمر، وعمر حكم فيها بالعدل، ولكن أبو لؤلؤ ما كانش شايف كده، وراح خلاه ساجد وطعنه من ظهره، وتوفى العدل في الأرض باستشهاد عمر. إخواني وأخواتي ما تنسوش الشير والكومنت لو كنتوا على الفيسبوك، وتتأكدوا إنكم عاملين سبسكرايب لو كنتوا على اليوتيوب. أنا مريم رجب كنت معاكم في ما وراء الحاجات.